والله بتلبق لك الغرة bro. واحد اقرع. ايه. تجوز، فات على الاوضة، قلت له مرته قعدني على كتافك. شو بدك تعمل؟ قعدني على كتافك، وطي راسك شوي. والله بتلبق لك الغرة bro. لا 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 لا، بعد عندها غرة. بالسبعينات. نكتة السبعينات هاي، بعد في غرة؟ ما معقول. ايه كفي. اثنين شحادين، واحد مروح ايديه، واحد حده حرام بيرجف. قال له بشرفك بدي اروح طير مي، ساعدني بعطيك سيجارة. راح ورا الحيط، بلش يديك كفو، خذ العلبة كله.